هذا الشخص هذا اللي كتشوفه حاليا اثار ضجه في تركيا بعد ما حصل الحبيبة ديالو كتخونو او سمع من بعض الاشخاص انها كتخونو، مشى نيشان قطع لها الراس ديالها، ومشى نيشان عند ال ex ديالو، الحبيبة ديالو السابقه، قطع لها حتى هي الراس ديالها وقطعها طراف طراف، قطع الجسم ديالها كامل، ومشى نيشان في هذا الفيديو هذا اللي غتشوفوه ينتحر. لذلك من بعد ما كشفنا هذه الحقيقة هذه اللي بعض الناس الله يهديهم كتسربها، انا كشفت لكم الحقيقة كاملة في فيديو مده ديالو فقط دقيقة. البنات اللي كيشوفوا هذا الفيديو هذا ردوا البال لريوسكم، ردوا البال لريوسكم، راه ماشي كاع الرجال زوينين، راه ماشي كاع الرجال يقدروا يمشيو معكم لطريق اللي زوينة. كذلك الدراري ما تربيش الكبده على شي حاجة اللي اصلا انت عارفه، اللي اصلا انت ما عارفاش واش ديالك ولا لا. والله يرد بينا والله يدينا في الضوء يا ربي امين. وما كذبوش باش قالوا راه ما بقى ما يعجب في هاد الدنيا هادي. ما عرفتش واش نترحم عليها ولا لا، لانه لا يجوز الترحم على غير المسلمين. بغيناكم دابا تنزلوا التعليقات وتشاركوا معنا الراي ديالكم في هاد القضية اللي وقعات، ولا اله الا الله. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، لانه انا متاكد خوارزميات فيسبوك او يوتيوب غتمسح الفيديو. بارطاجي مع كاع الناس باش تعرف الحقيقة، واخا غادي تمسح عبد الله.